السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نطرقوا كيفية l'accès à distance à une base de données SQL Server 2012. Par exemple عندي أنا واحد لابليكاسيون ديفلوبيتها بالفيزيوال ستوديو ومكومبيلي أنا ديال واجدة وبغيت بليزيور utilisateur via le réseau يخدموا هاد لا باز دو دوني اللي كتكون هي مستوكيه dans un seul ordinateur. سكيفي انا فاش كنديفلوبي لابليكاسيون ديالي وكناتاشيها مع اون باز دو دوني كتكون عندي غير في الاورديناتور لوكال، ما كيمكنليش بليزيور يوتيليزاتور داكوغ اللي كيملكوا هاد لابليكاسيون فيا لو ريزو اللي تيكونوا داخلين بالريزو يخدموا هاد لا باز دو دوني هادي لانها كتكون اتاشي غير مع الاورديناتور لوكال. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نتعرفوا كيفاش نديروا باش ناكسيديو ا ديستانس لهاد لا باز دو دوني. سكيفي انا كنبروغرامي لابليكاسيون ديالي كنكومبيليها كنعطيها داك لي زوتيليزاتور كاملين كي انستاليوها عندهم وتيمكن لهم يخدموا لا باز دو دوني اللي كيجيري هذاك البروغرام هذاك فيا لو ريزو. بطبيعه الحال هاد لي زوتيليزاتور هادو كيمكن لهم يدخلوا لهاد لا باز دو دوني يعني سيمultanément و دو مانيير بيرمانونت يعني ديما وكتكون هاد لا باز دو دوني هادي ديستريبيوي سكيفي كيخدموها كاملين او ميم طون داكوغ في نفس الوقت. هاد لا كونفيغوراسيون هادي خصها تم في SQL Server 2012. انا كنخدم هنا ب SQL Server 2012 ولكن اون توكا كاع لي فيرسيون ديال SQL Server عندهم تقريبا لا ميم ميثود داكوغ. الوغ باش ممكن انا ناكسيدي ا ديستانس فيا لو ريزو ا اون باز دو دوني كيخصني داك الاورديناتور هذاك ديالي يكون بطبيعه الحال مكونيكتي مع الريزو. انا عندي هنايا لادريس اي بي ديال هذا البي سي 192.168.1.1 وعندي الماسك 255.255.255.0 داكوغ. الوغ وعندي هنا لابليكاسيون يعني كتخدم اون لوكال. الا بغيت نخدمها اون ريزو كيخصني نكونفيغوري SQL سيرفر. الوغ لي زيتاب اللي غادي نديرها نمشي لعند ديماري اكزيكوتي وندير MMC نبرك على اوكي. الوغ كنفتح هذا البروغرام وكنمشي لعند فيشيي وكندير اجوتي سوبريمي ان كومبوزون لوجيسيال اون فيشابل. كنهبط كنقلب على SQL سيرفر كونفيغوريشن داكوغ. كنبرك على اجوتي باش كتاجوتا في لا كونسول MMC وكنبرك على اوكي. هنا كيفتح ليا واحد البسي بروغرام اللي فيه كيلكو لين باش نكونفيغوري SQL سيرفر pour l'accès à distance. كنمشي لعند configuration du réseau SQL server هذه اللي قبل من التاليه، وراها كنبرك على protocol pour SQL express. كنتاكد بان هادو بثلاثه اكتيفي، كليك دروات اكتيفي، كليك دروات اكتيفي، كليك دروات اكتيفي. كنأكتيفيهم بثلاثه. كنمشي لعند هاد TCP IP وهذه اهم حاجه كندير كليك دروات بروبريتي وكنمشي لعند ادريس IP داكوغ وكنهبط لتحت حتى كنلقى هنايا في هاد لا سيكسيون IP all بور TCP. هاد البور هذا مهم بزاف. هاد البور فاش كتبغي شي ماشين في الريزو باش تاكسيدي ا ديستانس لا باز دو دوني كيخصها لي بي والبور ديال داك البي سي يعني اللي مانستالي فيه SQL سيرفر واللي كيمنح لاكسي ا ديستانس على باز دو دوني. كنحط هنا واحد النيميرو ديال البور اللي هو 49 172 انا اختاريت وكنبرك على اوكي سيتو. بالنسبه لهاد المرحله موراها كنرجع لعند سيرفيس SQL سيرفر وكنجي لعند SQL سيرفر وكنديماغي سيرفيس اولا كنغوديماغي الا كان ديجا ديماغي. انا غندير هنا اريتي، انا اريتي السيرفيس ديالي موراها غادي نرجع نديماري. يعني فاش كندير هاد لا كونفيغوراسيون راه سي اوبليغاتوار ما نغوديماغي السيرفيس SQL سيرفر باش لا موديفيكاسيون يعني تكون بري اون شارج. موراها كنفيرمي هاد اللوجيسيال هذا ديالي ديال MMC اللي كيجعلني باش نموديفي على لا كونفيغوراسيون SQL سيرفر داكسي ا ديستانس وكنمشي لعند لابليكاسيون. لابليكاسيون كما كتعرفوا كتكون عندها واحد لاشين دو كونيكسيون باش ممكن ندخل لعند لا باز دو دوني انطلاقا من لابليكاسيون اللي كنديفلوبي في الفيزيوال ستوديو داكوغ. كنحط عند داتا سورس
لادريس اي بي والبور. هادو اللي عندي مهمين هنايا، لادريس اي بي والبور. لادريس اي بي اللي عندي كيما وريتكم في الاول 192 168 واحد واحد، وكندير فيرغول وكنحط تحتها البور اللي هو 49 172. يعني هاد لابليكاسيون هادي اون فوا غادي تكومبيلا وتعطى لشي واحد في الريزو، فاش غيبغي يخدم لا باز دو دوني تيخص يعيط للسيرفور اللي عنده لادريس 192 168 واحد واحد بالنيميرو ديال البورت 49 172. الا هاد لا كونفيغوراسيون هادي خدمات يعني راه كلشي مزيان. داكوغ. الوغ غادي ندير هنايا واحد تيست. داكوغ. عندي هنايا واحد لابليكاسيون صغيره درت فيها غير واحد لاشين دو كونيكسيون. حطيت هنايا السميه ديال الباز دو دوني اللي غنأكسيدي ليه اللي هي باز. لو نون ديوتيليزاتور عندي هو اس ا، والباسورد عندي هو عبد الله. داكوغ. كما كتلاحظوا هنايا في الاس كيو ال سيرفر عندي لا باز دو دوني اللي سميتها باز. الوغ دابا هنا غادي نحاول باش ندخل بالريزو. الا هزينا هاد لابليكاسيون ديناها لدوطخ ماشين غادي تخدم فيا لو ريزو، لانني هنايا عندي لاشين دو كونيكسيون. داكوغ. وعندي لي SQL سيرفر يعني سون كونفيغوري et programmés pour l'accès à distance à la base de données. غنتيستي. غنبرك هنا على هاد البوطون connection open, c'est-à-dire la connexion a été établie avec succès. Pardon. Alors هنايا لاكسي عندي مزيان. الا مشيت مثلا بدلت هي شي حاجه مثلا هنايا، مثلا جيت لهنا مثلا زولت مثلا داك 9 درت غير 12 مثلا، لادريس اي بي عندي غالطه. غنشوفو شنو غادي يدير. ها نتوما عطاني كان نوتس اوبن كونيكشن، وتيعطيني هنايا يعني واحد الميساج ديغور اللي كيدل على ان ما عنديش لاكسي ا ديستونس فيا تي سي بي. داكوغ. اللي انا كونفيغوريت ليه. غنعاود نجي لهنا ونرد داك التسعود باش نتاكدوا بان كاين لاكسي ا ديستونس فيا لو ريزو، يعني كيدخل بلادريس اي بي يعني في الريزو. كونيكشن اوبن. الى هنا كنكونوا سالينا الشرح والى اللقاء.